طيب بما اننا بنتكلم عن هذه المباراه خلينا نروح نشوف لقاء مع كولر المدير الفني خلال المؤتمر الصحفي اللي مهم جدا جدا نتكلم كلام مهم جدا جدا. كولر ماذا قال كولر في المؤتمر الصحفي؟ تعالوا نطلع نشوف ونرجع نعلق. Ja, wir hatten ein bisschen mehr Zeit und haben uns zu Hause gut vorbereitet, auch im taktischen Bereich und konnten auch am Freitag einschalten, was natürlich auch immer wieder gut ist, um dann richtig fit zu sein. Und wir freuen uns für dieses Spiel, für dieses Pokalfinale. Und dementsprechend sind wir natürlich auch gekommen, um alles dafür zu tun, um schlussendlich den Pokal zu gewinnen. Ich weiß aber auch, dass es ein enges Spiel geben kann, weil der Gegner auch eine gute Qualität hat. Sie haben auch individuell starke Spiele, wie wir auch. Und dementsprechend glaube ich, dass es ja, ein enges Spiel wird. Je nachdem, vielleicht dann noch eine Verlängerung, Elfmeterschießen ist alles möglich. Und ich freue mich drauf, Stadion voll. Und ja, endlich wieder Zuschauer mit dabei beim Spiel, wo das Stadion voll ist und meine Spieler sind top motiviert und wir auch. احنا سعداء جدا بالتحضير الجيد للمباراة. احنا كان عندنا وقت كافي بين المباراتين للتحضير تقريبا اسبوع، ده كويس جدا ساعدنا ان احنا نستعد ونتحضر للجزء التكتيكي في القاهرة عشان نيجي ونقدر نتحضر لليومين دول للمباراة يوم الجمعة. سعداء بالمباراة جدا، سعداء بنهائي الكاس، بان هو ماتش هيبقى يكون ماتش كبير، ماتش صعب طبعا ضد فريق كبير جدا. احنا عارفين ان احنا هنلاعب منافس قوي، منافس عنده لعيبه كواليتي بتاعها عالي جدا، كفاءه عاليه جدا، مهارات عاليه جدا زينا احنا كمان، احنا كمان فريق قوي، فريق كبير. احنا جايين هنا عشان خاطر نعمل كل حاجه عشان ناخد البطوله، وده اهم حاجه بالنسبه لنا. طموحنا البطوله وبس، وده دايما قدر النادي الاهلي. سعداء كمان بالتواجد هنا في المملكه، وسعداء بالجمهور اللي هيحضر المباراه، ان الملعب هيبقى ان شاء الله متقفل على الاخر، وده بيبقى دايما بيسعدني جدا الاجواء اللي بيبقى فيها الجمهور حاضر بقوه. فاحنا ان شاء الله متحضرين المباراه، عندنا كل الطموح وكل الدوافع ان احنا نكسب المباراه ان شاء الله يوم الجمعه باذن الله. Ja, also wir haben noch drei verletzte Spieler, die sind zu Hause. Dann haben wir noch solche, die auch noch nicht ganz auf dem Level sind. Wir haben 23 Spieler mitgenommen, das sind 20 Feldspieler, drei Torhüter. Also das heißt, ich muss noch drei streichen. Also das wird ein Torhüter sein plus zwei Feldspieler, die dann morgen nicht dabei sein können. في عندنا ثلاث لاعبين مصابين، دول فضلوا في القاهره ما جوش معانا، وفي اثنين او ثلاث لعيبه لسه ما وصلوش للمستوى البدني 100% او جاهزيه 100%. عشان كده انا خدت معايا 23 لاعب، 20 لاعب وثلاث حراس، وبكره ان شاء الله او بعد بكره هيكونوا معانا 20 لاعب في المباراه. انا هطلع حارس وهطلع اثنين لعيبه، هنشوف مين اللي هيكون جاهز المباراه، هو ده اللي هيكون موجود باذن الله على الدكه. Das ist dann, das braucht dann normalerweise braucht es immer ein bisschen Zeit und es ist richtig, dass wir dann da bei der Club-WM ja, gut gespielt haben und auch noch mehr hätten erreichen können. Und ja, wenn sie das so sieht als Wende, dann nehme ich das gerne mit so und bestätige, dass das ein guter Punkt war und dass wir uns hier auch wohlgefühlt haben. Und dementsprechend kann das für morgen oder für übermorgen auch eine gute Motivation sein. حضرتك شايفه ان دي كانت نقطه تحول لينا وحاجه ايجابيه، ان احنا هنا طبعا احنا شايفينها برضو حاجه ايجابيه. احنا الموسم بدا بالنسبه لنا مش احسن حاجه، لان احنا دخلنا على رتم عالي مره واحده، ماتشات صعبه جدا، بطوله سوبر وبعدين دوري السوبر الافريقي، مستوى مره واحده، منافسه شديده مره واحده. المفروض الطبيعي ان الواحد بيبدا ماتشات دوري يبدا يدخل في الريتم، يبدا ان هو يجهز الفرقه بدنيا وفنيا، ده ما حصلش معانا. احنا بدانا الموسم على طول برتم عالي جدا، فده اللي اتسبب ان احنا حصل فيه هزه في اول الموسم، لان احنا تداركنا الامر. وزي ما حضرتك قلتي كاس العالم احنا ادينا فيه ماتشات كويسه جدا، كنا ممكن كمان نحقق اكتر من اللي احنا حققناه بكتير، لكن قدر الله حققنا برضو نتيجة مش سيئة وعملنا أداء كويس جدا في كأس العالم. الإقامة في المملكة طبعا بتساعدنا كتير مع التحضيرات والتجهيزات للمملكة والراحة اللي احنا بنشوفها في المملكة، فده بيخلينا ان احنا نأدي كويس. فأنا بأكد على كلام حضرتك وبقول ان الإقامة في المملكة ساعدتنا وان شاء الله في كأس العالم، وان شاء الله تكون نقطة برضو إيجابية لينا في بعد بكرة ان شاء الله، ان احنا نحقق الفوز ان شاء الله بعد بكرة بإذن الله. يا
Ja, ich mache mir jetzt keine Gedanken über einen Spieler beim Gegner uns sehr viele Sorgen bereitet, weil wir auf alle Spieler gefasst sein müssen und nicht jetzt auf einen speziellen uns fokussieren müssen. Wir brauchen eine gute Teamleistung, Mannschaftsleistung, um da natürlich erfolgreich sein für morgen. Und da muss jeder, gerade auch in einem Finale, muss jeder ans Limit gehen und muss versuchen, das Optimum rauszuholen. أنا من لاعب فريق كبير مش بركز مع لاعب بعينه في المنافس، الفرقة كلها فرقة المنافس كلها قوية جدا، وبالتالي أنا ما فيش واحد بعينه بحط عيني عليه أو ببقى عامل له هو حسابات خاصة، الفرقة كلها فرقة جماعية، فرقة كويسة جدا، فببقى عامل حساب لكل المنافس لكل اللعيبة، لأن أنا شايف إن كرة القدم لعبة جماعية، زي ما أنا برضو شايف إن إحنا عشان نقدر نفوز بالمباراة لازم نظهر كأداء جماعي، كلنا نظهر كفرقة واحدة، إن إحنا نقدر إن إحنا نلعب أداء جماعي مع بعض، وإن يبقى روح واحدة، وإن كل واحد ده ماتش نهائي، كل لاعب لازم يوصل لأقصى حاجة ليه، الليمت بتاعه أقصى حد ليه في ماتش زي ده عشان نقدر نكسب المباراة إن شاء الله. Natürlich in einem Finale, da will jeder schlussendlich das Maximum herausholen. Wenn man jetzt Pokalspiele, man hat fünf Pokalspiele oder man hat die Meisterschaft, wenn du am Schluss dann ganz oben bist und den Pokal holst, das ist das Schönste und das ist dann der Lohn eigentlich für das ganze Jahr Arbeit und für das spielen wir Fußball und die Spieler sind auch immer top motiviert bei solchen Finalspielen und jeder will dabei sein und wenn er noch eine Verletzung hat oder wenn er mit dem Gipsbein noch auf den Platz gehen müsste, würde er noch gerne spielen. Also das ist natürlich auch die Eigenmotivation, die sehr hoch sein muss und ich als Trainer muss das mit meinem Staff muss das natürlich versuchen zu handeln und das Optimum herauszuholen. Aber da gibt es nicht jetzt irgendwie für jedes Finale ein Rezept, wo man sagen kann, okay, genau so muss es passieren. Also es hängt auch immer wieder vom Gegner ab, wie der Gegner natürlich spielt und da informiere ich mich natürlich auch sehr gut. Und dann versuche ich während dem Spiel dann die ein oder andere taktische Möglichkeit oder Nötigkeit dann dazuzunehmen, um schlussendlich das Spiel gewinnen zu können. ما فيش روشتة للفوز بالنهائيات، يعني ما فيش حاجة بتتعمل مخصوصة، احنا بنتحضر لكل مباراة بكل قوة زي أي مباراة، وبنحاول إن احنا نكسب كل مباراة وبندي فيها كل حاجة، بركز فيها كل حاجة، ما فيش حاجة مخصوصة بتتعمل في ماتش النهائي زي أي ماتش بنحاول نكسبه، لكن اللي بيفرق ممكن يكون الدافع اللعيبة نفسها، اللعيبة نفسها بتبقى نازلة الماتشات النهائية، لعيبة النادي الأهلي لعيبة كبيرة عندها خبرات، بتعرف تتعامل مع الظروف دي، عندها دوافع أكتر. اللعيبه بتبقى في الماتشات دي كله عايز يشارك، كله بيبقى بيدي اقصى ما عنده، ما بتحتاجش انت كمدرب ان انت في جزء الدوافع ده تتكلم كتير، اللعيبه بتبقى على قد المسؤوليه جدا في الماتشات دي، فعشان كده بتديك اكتر من 100%، وبيبقوا عارفين ان انت في ماتش نهائي لازم تدي تعدي كمان احيانا الطاقه القصوى بتاعتك. اللعيبه احيانا بتبقى عندها اصابه، بيبقى اللعيب عايز مصاب، عايز لو رجله فيها جبس بيبقى عايز ينزل بالجبس فيلعب مباراه زي دي، يعني مره ثانيه هي دوافع اللعيبه بتفرق معاك، وهو خامة اللعيب هي دي اللي بتفرق معاك، والمنافس كمان انت بتبقى لازم تقرا المنافس كويس، تحضر المنافس كويس، تتعامل مع المنافس بتاعك كويس، في ماتشات النهائي دايما بيبقى عندك منافس اقوى طبعا من اي منافس تاني بتتعامل معاه، فبيبقى التحضير ليه بيبقى مختلف شويه، ان انت بتديله وقت اكتر، بتبدا ان انت تشوف تفاصيل اكتر، لان التفاصيل هي اللي بتفرق في المباريات الكبيره. Ja, also es waren auch die zwei Siege, die wir errungen haben, die waren nicht einfach. Die waren eigentlich nicht drei. Ja, aber die waren nicht einfach. Also wir mussten ja auch spielen, wir mussten auch dagegen halten und mussten auch dementsprechend unsere Leistung bringen. Und ja, das hoffe ich, dass das natürlich morgen auch wieder umgesetzt wird, was wir dann den Spielern erzählen, wie sie das Spiel angehen sollen. بالنسبه للجزء الاولاني من السؤال، بختلف مع حضرتك، موضوع المكسب كان سهل، مكسب الزمالك السنه اللي فاتت الثلاث مرات اللي لعبنا فيهم الزمالك وكسبناهم ما كانوش سهلين خالص، بالعكس كان في منافس قوي قدامنا، كان في صعوبات، لكن احنا بنحاول ان احنا نلعب باحسن طريقه، بيبقى ساعات معاك التوفيق، احيانا بيبقى بتعمل كل حاجه صح بس الكره ما بتخدمكش، لكن احنا الكره خدمتنا الثلاث ماتشات اللي فاتت، لكن لا كان قدامنا منافس قوي وكان منافس صعب، وماتش بعد بكره برضه هيبقى ماتش صعب جدا، واحنا هنحاول قدر الامكان برضه نعمل ننفذ الكره اللي احنا عايزينها وننفذ التعليمات اللي احنا عايزينها للعيبه وننقل لهم اللي هم محتاجينه، وان شاء الله ان احنا نكسب المباراه. Ich habe schon mit ihm gesprochen, habe ihn schon ja darauf hingewiesen, dass das
dass irgendwas passieren könnte, aber ich glaube, er hat auch schon genügend Erfahrung, dass er mit dem umgehen kann. Und es ist ein Spieler, der ja auch bei uns sehr hohe individuelle Qualität hat. Und wir hoffen, dass er das auf den Platz bringen kann und dass er nicht jetzt, ja, also ich glaube, beim Gegner hat es ja auch 10 neue Spieler dazu gegeben. Also er wird den einen oder anderen wieder auch noch kennen, aber hat ja nicht auch mit allen zusammengespielt. Also von daher ist wichtig, sich auf sein Spiel, auf unser Spiel zu konzentrieren und nicht zu viel auf den Gegner zu achten. اتكلمت مع امام وكلمته يعني كلمته عن اللي ممكن هو يكون متحضر له، لكن امام لعيب رغم صغر سنه لكن عنده خبرات كبيره، واعتقد ان هو متفاهم جدا الموقف اللي هو فيه والضغوطات اللي هو هيتعرض لها، فهو اعتقد ان هو قادر على التعامل معاها وعنده من الخبرات ان هو يقدر يتعامل معاها. في نقطه ثانيه ان الزمالك زي ما حضرتك قلت تعاقد مع 10 لاعبين، فهو ما هيجي ينزل مش اللعيبه مش كلها اللي هتبقى في ارض الملعب هو لعب معاها قبل كده او يعرفها قبل كده، لكن امام لعيب مهم بالنسبه لنا جدا ولعيب الكواليتي بتاعه عالي جدا، فبالنسبه لي مهم ان هو وده اللي بقوله له يحرر نفسه من اي ضغوط ان هو يلعب كورته وينفذ الكلام بتاعنا ان هو يساعد الفرقه ويساعد نفسه، ما يحاولش ان اي حد يستفزه او يوديه في سكه هو متعمده في حته ثانيه يعني غير اللي هو التركيز في الملعب والكوره يعني. Ja, das ist so. Dass natürlich, wenn man erfahrene Spieler hat, dass die vielleicht ein bisschen weniger nervös sind als jetzt, wenn vielleicht ein 20er oder 22-Jähriger das erste Mal spielt. Aber wir haben hier bei uns, bei Ali, natürlich viele Spieler, die viel Erfahrung haben, die Erfahrung gesammelt haben, vielleicht jetzt nicht alle in einem Finalspiel, aber in den internationalen Spielen. Und da ist eben wichtig, auch also die nachrücken für die Verletzten, also die haben unser vollstes Vertrauen und ob die jetzt dann vielleicht schon mal in so einem Finale gespielt haben, einmal ist immer das erste Mal. Und dementsprechend bin ich überzeugt, dass sie dann übermorgen auch gute Leistungen zeigen werden. مهم جدا فعلا زي ما حضرتك قلت يبقى في خبرات في الفريق ويبقى في بتساعد في الماتشات الكبيره، لكن احنا عندنا في اصابات، لكن النادي الاهلي كل لعيبته تقريبا عندها خبرات، ما فيش لاعب في النادي الاهلي ما عندوش خبرات كبيره سواء على حسب السن. اللاعب طبعا اللي عنده خبره غير اللاعب اللي عنده 20 سنه، لكن كل لعيبه الاهلي تقريبا عندها خبرات كبيره سواء لعيبه عدت بخبرات جوه النادي الاهلي او خبرات دوليه. ممكن يكون واحد او اثنين ما شاركوش في نهائي زي ده قبل كده، لكن عندهم خبرات اخرى. عموما حتى لو اول مره فدايما هيبقى لازم يكون في اول مره. انا عندي ثقه في كل القائمه بتاعه الفرقه، كل اللعيبه اللي عندنا عندها من الخبرات والوعي والقدرات الذهنيه والنفسيه انها قادره تتعامل مع مباريات زي دي، فانا ما عنديش اي خوف من نقطه الخبرات خالص في الفرقه. عندنا خبرات كبيره جدا في الفريق وعندي ثقه في كل قائمه الفريق. الحقيقة أنا بيعجبني جدا وكولر وهو بيتكلم في المؤتمرات الصحفية بيتكلم بمنتهى الثقة وبيتكلم تقريبا عن كل الفرق بنفس الشكل وبنفس الطريقة. طبعا نادي الزمالك نادي كبير ويستحق مننا كل ان احنا ناخد بالنا جدا من المباراة واللي هيحصل في هذه المباراة. كلام مهم جدا قاله، كلام على إمام، كلام على كل اللاعبين الحقيقة في الفترة القادمة وكيفية التركيز في هذه المباراة اللي هي المباراة الأهم.